تخيل المشهد ده معايا، لأنك أكيد شفته أو عشته أو سمعت عنه. بنت بتصحى الصبح، بتلبس هدومها وهي بتفكر 1000 مرة: يا ترى الطقم ده آمن؟ يا ترى الطريق ده سالك؟ بتنزل الشارع وهي شايلة حمل تقيل على كتافها اسمه الخوف. تركب المترو أو الميكروباص، جسمها كله في حالة استنفار، عيونها بتلف زي الرادار، وفجأة تحس باللمسة أو تسمع الكلمة أو تشوف النظرة اللي بتنهش لحمها. وفي اللحظة دي الزمن بيقف، الدم بيهرب من وشها، لسانها بيتعقد، وبتحس إنها لوحدها تماماً وسط مليون بني آدم. ظاهرة التحرش اللي بقت ترند كل يوم والتاني مش مجرد حوادث فردية زي ما البعض بيحاول يضحك علينا، ده وباء، فيروس خبيث ضرب نخوة الرجالة في مقتل وكسر أمان البنات في الشارع. النهاردة في أبيض واسود مش جايين نعيط ولا نلطم، جايين نفتح الجرح وننضفه، جايين نوجه رسالة لثلاث أطراف: للشاب اللي لسه فيه روح الفرسان، للبنت اللي عاوزة تعرف تدافع عن نفسها نفسياً قبل جسدياً، ورسالة خاصة جداً ومؤلمة جداً للشخص اللي بيعمل الجريمة دي، للمتحرش نفسه. لو انت أب، أخ، أو مجرد إنسان لسه عنده ضمير، الفيديو ده ليك. كمل للآخر، لأن الكلام اللي هنا ممكن ينقذ حياة. قبل ما نتكلم عن المتحرش، لازم نتكلم عن شريكه في الجريمة، شريك الصامت اللي هو أنا وإنت والمجتمع. ليه لما بنشوف بنت بتتعرض لمضايقة في الشارع، معظم الناس بتطلع موبايلاتها تصور بدل ما تتدخل؟ ليه الكل بيعمل نفسه مش واخد باله؟ علماء النفس سموا الحالة دي تأثير المتفرج أو توزيع المسؤولية. كل واحد فينا بيقول لنفسه: أكيد حد غيري هيتدخل، أنا مالي أدخل نفسي في مشاكل؟ يا عم دي شكلها هي اللي غلطانة. الجمل دي هي الوقود اللي بيشغل مكنة التحرش. المتحرش كائن جبان بطبعه، هو عامل زي الضبعة، ما بيهاجمش غير لما يتأكد إن الفريسة وحيدة وإن القطيع اللي هو المجتمع مش هيدافع عنها. يا صديقي، السلبية دي جريمة. لما تسكت، انت بتبعت رسالة للمتحرش بتقوله: كمل، الملعب فاضي. الرجولة مش إنك تتخانق وتضرب، الرجولة هي الحضور، إنك تكون موجود. نظرة حادة منك في عين المتحرش ممكن ترعبه، وقفتك جنب البنت حتى من غير كلام بتديها قوة. كلمة واحدة بصوت عالي: عيب يا كابتن، ممكن تفوقه من السكر اللي هو فيه. اكسر حاجز الصمت، كن أنت أول واحد يتحرك، وبأكد لك لو واحد بس اتحرك المية كلها هتتحرك وراه. عزيزي الشاب، عزيزي الرجل، خلينا نعيد تعريف مصطلحات اتشوهت في عقولنا. التحرش عمره ما كان دليل على فحولة أو زيادة هرمونات. التحرش هو صرخة نقص. الشخص اللي بيمد إيده أو لسانه على واحدة ماشية في حالها هو شخص فاقد للسيطرة، عامل زي الحيوان اللي بيحركه غريزته، والراجل الحقيقي سيد غريزته مش عبد ليها. مصطلح الهاي فاليو مان أو الرجل ذو القيمة العالية اللي الكل بيجري وراه، أهم صفة فيه هي الحماية protection. الراجل التقيل بجد هو اللي وجوده في أي مكان بيخلي الستات تحس بالأمان مش الرعب. لو انت ركبت أسانسير وفي بنت ولقيتها خافت وانكمشت، راجع نفسك. أما لو ركبت ولقيتها اطمنت وارتاحت لوجودك، هنا ارفع راسك وقول: أنا راجل. دورك مش بس إنك ما تتحرش، دي بديهيات، دورك إنك تكون درع. لما تشوف مسخ بيحاول يأذي بنت، اعتبرها أختك، اعتبرها أمك. الشهامة المصرية القديمة اللي كانت بتخلي ابن البلد يحمي بنت الحتة حتى لو مش بيطيقها لازم ترجع. قاوم الظاهرة دي بلسانك، بإيدك لو لزم الأمر، وبأخلاقك. خليك أنت الاستثناء في زمن المسخ. خليك الراجل اللي البنات بيحلفوا بأدبه، مش الكابوس اللي بيخافوا منه. نيجي بقى ليكي، يلي بتواجهي المعركة دي كل يوم. أول حاجة لازم تعرفيها وتحفريها في عقلك: أنتي مش مذنبة. مهما كنتي لابسة، ومهما كنتي فين، ومهما كان الوقت، الذنب عمره ما كان ذنب الفريسة. الذنب دايماً على الصياد. المتحرش بيعتمد على سلاح واحد فتاك اسمه الصدمة، The Freeze Response. هو عارف إنك هتخافي، هتتجمدي، لسانك هيقف،
وهتخافي من الفضيحة. وعشان تكسريه لازم تكسري السيناريو المتوقع ده. اكسري الصمت. المتحرش بيخاف من الصوت العالي أكتر من الشرطة. أول ما تحسي بخطر اصرخي، مش صويت عياط، لأ، زعقي بقوة. انت بتعمل ايه؟ ابعد عني. الصوت العالي بيحول الموقف من جريمة سرية لمشهد علني، وهو بيموت من الرعب في النور. لغة الجسد. بلاش تمشي منكمشة وبصة في الأرض، دي لغة الضحية. افردي ظهرك، امشي بخطوات سريعة وواثقة، بصي في وش الناس. المتحرش بيدور على الحلقة الأضعف، ما تكونيش هي. فن المواجهة. لو حد قرب منك ما تتراجعيش لورا بخوف، بصي في عينه مباشرة بنظرة حادة. العين بتوصل رسالة قوية للمخ البشري. نظرتك بتقوله أنا شايفاك ومش خايفة منك، وده بيعمل له إرباك فوري. انتي أقوى مما تتخيلي، والخوف هو اللي بيدي للوحش حجم أكبر من حجمه. ودلوقتي الكلام ليك انت. أيوة انت، الشاب اللي بيسمعني دلوقتي وممكن يكون عمل كده مرة، أو بيفكر يعمل كده، أو حتى بيبرر لغيره. أنا مش جاي أشتمك ولا جاي أقولك قد إيه أنت مجرم، لأنك عارف ده كويس بينك وبين نفسك. أنا جاي أقولك الحقيقة اللي أنت بتهرب منها، الحقيقة اللي بتوجع. أنا عارف إنك ضحية قبل ما تكون جاني، عارف إنك ضحية مجتمع قاسي نشأك على الكبت، مجتمع علمك إن الرجولة هي السيطرة، وإن المرأة دي شيء مش إنسان. عارف إنك بتعاني من جوع عاطفي وحرمان جنسي بيخليك عامل زي التايه في صحراء وبيدور على نقطة مية. عارف إنك ممكن تكون اتعرضت للقهر وإنت صغير، اتضربت، اتهنت، أو حتى تعرضت لتحرش وإنت طفل ومحدش دافع عنك. فالنهاردة إنت بتمارس نفس القهر على غيرك عشان تحس إنك قوي، عشان تنتقم من ضعفك القديم. بس خليني أقولك، هل ده مبرر؟ هل الجرح اللي جواك بيعطيك الحق إنك تجرح غيرك؟ لما بتمد إيدك على بنت في مواصلة وتشوف الرعب في عينها، هل بتحس باللذة ولا بتحس بالخزي بعدها بثانية؟ أكيد بتحس بكسرة النفس، بتحس إنك مسخ وإنك أقل من إنك تكون بني آدم مكرم. التحرش مش هيشبع رغبتك، بالعكس، ده بيزود الجوع وبيزود احتقارك لنفسك. انت بتخسر إنسانيتك مع كل مرة بتعمل فيها كده، بتتحول لكائن مشوه ملوش علاقة بالبشر. الطريق ده آخره ضلمة، يا إما سجن يقضي على مستقبلك، يا إما فضيحة تكسر أهلك، يا إما دعوة مظلومة تفتح عليك أبواب الجحيم في دنيتك. فوق يا صاحبي، لسه في وقت، لسه في وقت تعالج الكبت ده بالرياضة، بالشغل، بالجواز، بالصيام، بالعلاج النفسي. لسه في وقت ترجع إنسان وتتطهر من القرف ده. البنت اللي في الشارع دي مش فريسة، دي روح، دي أمانة، ربنا خلقها حرة. استعيد رجولتك بإنك تحميها مش تنهشها، لإنك لو ما روحتش لبيتك وإنت راجل نظيف، مفيش أي مية في الدنيا هتقدر تطهرك. في النهاية يا صديقي، الظلام ما بيختفيش لما نلعنه، الظلام بيختفي لما نولع شمعة. الأمان مش منحة بنستناها من الحكومة أو من الشرطة بس، الأمان صناعة شعبية، إحنا اللي بنعملها بأخلاقنا، بشجاعتنا، وبرفضنا للغلط حتى لو الكل سكت. أنا عارف إن الفيديو ده طويل، وعارف إن الكلام تقيل، بس لو أنت وصلت للنقطة دي يبقى أنت شخص نظيف وعندك استعداد تكون جزء من الحل. مطلبي منك المرة دي مش مجرد لايك، مطلبي منك مشاركة. شارك الفيديو ده في كل حتة، على جروبات الواتس، على الفيس، ابعته لأصحابك. يمكن كلمة واحدة من هنا تقع في ودن شاب كان ناوي يغلط فيتراجع، أو تقع في ودن بنت خايفة فتديها شجاعة تنقذها، أو تقع في ودن متحرش وتكون هي الألم اللي يفوقه ويرجعه إنسان. المسؤولية علينا كلنا. كن أنت التغيير اللي نفسك تشوفه في الشارع. سلام يا أبطال.